انا وليدي بناها لي، قال لي نبيعوا الدار منا، قلت له ايه معليش، انا كنت حابة تباع. كي لحقت الكواغط خلاص تفاهمنا على كلش باش نهز دراهم. قال لها راهي مريضه ما تقدرش تطلع، انا نجي نجيب لها دراهمها. يبقى راح دا دراهم، قالت لي 3 ايام ولا 4 ايام دراهمك يوجدوا، وبالشهود وقدام الناس اللي شراو، ماشي زعما وحدي ولا منا. اذا نهار اللي سني السمانه الاولى السمانه الثانية كان يهضر معايا ومن بعد قطع لي التليفون. حاجة واش تقولي له من هذا المنبر؟ واش نقول له؟ لهلا يربح، لهلا يربح، لهلا يربحو، لهلا يربحو، لهلا يربحو، ما نسمح له لا في الدنيا لا في الاخرة.